الحمد لله خوتي، واخيرا وصلني المنتوج ديالي من تيمو اللي تقريبا واحد 20 يوم وانا كنتسنى فيه، واخيرا جا المنتج ديالي كما كتشوفوا. انا دابا جبتو مع هاد الملكة بلاستيكيه ديالو، ها هي هاد جوج ديال الملحات ديال غير قابل للاكل، هادو هما اللي كيحيدوا ديك الغموليه اللي شحال انا غنحتاجهم حتى في البيت، في الماريو ديالي، في الحوايج نحتاجهم، هذا ديال الملحة. المهم ها المنتوج ديالي توصلت به، واخيرا المنتوج ديالي اللي هو ديال الاسنان، تبييض الاسنان، وايضا ديال الاخر والريحه ديال العرق. اذا غنشوف الحال، نشوف هاد المنتوج. ها هو المنتوج صيفط، يعني المنتوج وصلني، غنشوفو المنتوج نحلو نشوفو. هانتوما هادشي مسدود مزيان، هادشي مغلق. ها نشوفو هاد المنتوج كي داير. خاصني نحافظ على هاد المعلومات ديالي هنا. هانتوما نشوفو المنتوج، نشوفو واش داكشي اللي طالبين هما اللي كاين في تيمو ولا لا. نشوفو. او شوف زوين هاد الرويحه، نشوفو هاد الرويحه كي دايرة. هادي هي الرويحه ديال العرق. غنشوفو هاد الرويحه واش ديال هاد الرويحه ديال العرق. هانتوما المنتج ديالها زوين بكلشي ليه. هانتا توصلت بهاد المنتج هذا، رائحة ديال العرق، نشوفو واش زوينة. ها هي ريحه ديال العرق، عرفوا شنو واش هي ريحه مزيانه ديال العرق ولا لا. ها هي ماركة، والله الا ماركة واعرة مليحة. شوفوا هانتوما يا شوف اختاروا هنايا كتجي هاد العلبة شحال زوينة. انا دابا اختاريت هاد المنتوج ديال تيمو، ديال الرائحة ديال العرق. هادي اختاريت انا الرائحة ديال العرق باش توصل بها. نشوفوا حلوها واش الريحة زوينة. هادي كدار العرق، فهمتي؟ شوف ماشي زوينة ولا لا زوينة، كتخلي العرق، ريحه العرق تحيد منك. والله الا غزاله اخوتي، واعرة ولا لا واعرة. المهم هذا هو المنتوج اللي جاني، ها هو المنتوج انا توصلت به. باقي منتوج واحد اخر، هذا منتوج ديال ريحه العرق، العرق الطوابير، الريحة من التحت، يعني تيصلح لكلشي. هذا المنتوج عجبني الصراحة، دابا نجربو نشوف ونرد عليكم واش المنتوج زوين ولا لا. المنتوج ديال ريحه العرق هذا توصلت به 20 يوم وانا كنسين فيهم، الحمد لله هما وصلوا، جابهم ليا ال livreur. هذا المنتوج، هذا منتوج ديال هذا هو ديال تبييض الاسنان. غنشوفوا واش هذا المنتوج ديال تبييض الاسنان واش كما كنشوفوا في هذاك الكرطونه، داكشي عندهم زوين ومحكم، يعني مخزون محكم ومزيان، يعني واعر. هانتوما ها هو ديال تبييض الاسنان، عاطي معاه شي حاجة ولا لا؟ اذا غتحتاج انت فقط فرشه اسنان، فقط كنحتاجو فرشه اسنان وغنخدمو به. شوفوا هنا فتحوه، ها هو ديال فرشه اسنان، شتي يعني تبييض الاسنان، تولي عندك اسنان نقيين بزاف. نشوفو ها هو هذا ديال تبييض الاسنان، شتيو هذا ماركة ديال تبييض الاسنان. المهم ها هو المنتوج توصلت به، ان شاء الله ملي غنجربو غادي نرد عليكم نشوفو كي جا هذا المنتوج، واش تبييض الاسنان بصح ولا لا. باش ما كان غادي نرد عليكم الاخوان. اذا هذا المنتوج راه زوين تبارك الله وغزال، اذا نجربو ونردو عليكم. يعني هذا المنتج انا كنعز عليا تبييض الاسنان، غنشوف نجرب انا عندي الاسنان شوية صفرين غنبيضهم نديرو التبييض ان شاء الله ونشوفو واش هادشي مزيان. المهم ها هما جوج منتوجات خديتهم ديال العرق، ها هما المنتوجات نحافظو عليهم، هادو غنحافظو عليهم في حالة استرجاع المنتج. ديما بقاو تاخدو شي حاجة، خذ ما تلوحوش هادشي في الزبل، جربوا المنتجات من بعد لا صدقوا معكم منتوجات زوينين، يعني ما صدقوش كديروا حالة استرجاع، كترجع هادشي، كترجعوا في العلبة ديالو، ما تحاولوا تلوحوش اخوان هادشي ما تلوحوش. هانتوما انا غادي نجربو غنرد عليكم في الفيديو الثاني ان شاء الله، سيروا الفيديو الثاني وغنجرب نرد عليكم هادشي. صافي اخوان، غندير لكم فيديو ان شاء الله الفيديو الثاني وجربوا كلشي. يلا الاخوان، الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش بارطاجيو، partage partage، واشتراك في القناة باش توصلكم ديما الجديد. يلا الاخوان، بسلامه والى اللقاء.